السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. والنسبة المئوية كما لم تراها من قبل. هنتعلم مهارات هتساعدك كتير في الحل بسرعة وبسهولة جدا في النسبة المئوية. هتشوف مهارات سريعة جدا. تابعني، الحلقة مهمة جدا وهتفرق كتير جدا في حلك وفهمك لمسائل النسبة المئوية. هنا مسألة كما ترى أمامك، وفي مسائل كتير جدا متنوعة موجودة معايا. 4% من 75، إزاي إن احنا نقدر نحلها؟ طبعا بدون استخدام آلة حاسبة، بمهارة سهلة وبسيطة. هنا المثال الأول، 4% من 75 بتساوي كام؟ كل الحكاية إن إحنا هنعمل عملية إبدال بين العددين، يعني العدد ده يجي هنا والعدد ده يروح هناك، يعني هنا عملية إبدال بين العددين. إزاي؟ هنشوف مع بعض. يعني هنا إحنا بدلنا، هنا كانت 4% من 75، خلينا ال75% هي اللي من 4. طب وال75% بتعني ايه؟ بتعني 3/4، لان الواحد عبارة، او ال100% عبارة عن واحد صحيح. 50 يبقى نصف، ال3/4 75، والربع 25. طيب الاربعة دي هنا، ال3/4 منها كام؟ لو حذفنا الاربعة دي مع الاربعة دي هيبقى الباقي كام؟ 3. يعني اذا 75% من الاربعة بتساوي 3، وبالتالي ال4% اللي هي المسألة اللي جاية لنا من 75 هتساوي 3. المثال التاني، 18% من 50. هنعمل ايه؟ هنعمل عملية إبدال، نخليها 50% من ال18، لأن عملت عملية إبدال بين الاتنين دول. طب وال50% بتاعني ايه؟ بتاعني نصف. طب نص ال18 كام؟ 9. يعني إذا ال18% من ال50 بتساوي كام؟ بتساوي 9. نشوف المسألة رقم 3، معايا 32% من 25. هنعمل عملية الإبدال بتاعتنا، يعني هنخلي ال25 هي اللي تبقى في المية واللي من ال32. طب ال25% بتاعني ايه؟ بتاعني ربع. بتاعني ايه؟ ربع، يعني ربع ال32. يعني ال32 دي تقسمها على الأربعة يساوي كام؟ هيساوي 8. يعني الناتج هنا هيساوي كام؟ 8. يعني إذا ال25% بتعني ربع. دي معناها إن إحنا هنقسم ال32 على الأربعة، أو ربعها كام؟ طبعا معروف 8، لأن 32 على الأربعة يبقى 8. يبقى إذا ال32% من 25 بتساوي ال8. نشوف المسألة رقم 4، 15% من 20. 15% من 20 هنعمل عملية الإبدال بنفس الفكرة، فبالتالي هتكون 20% من ال15. ال20% بتعني ايه؟ بتعني خمس. بتعني خمس، لان طبعا ال100%، هنا الواحد بيمثل 100%، يبقى اذا الخمس هو عبارة عن 20% من ال100%. تمام؟ فبالتالي ال15 دي تقسمها على كام؟ هتقسمها على الخمسة، فبالتالي هيطلع الناتج كام؟ هيطلع الناتج 3. يبقى إذا الناتج هيساوي 3، يعني 15% من 20 بتساوي 3. فاحنا بنعمل عملية إبدال. نشوف مسألة أخرى. نشوف المسألة رقم 5، 23% من 52. هنعمل برضو عملية الإبدال، فهتصبح 52% من 23. طب واحد هيقول لي 52% هنتصرف فيها ازاي؟ هقول لك نتصرف في هذه النوعية ازاي. احنا عندنا هنا ال 52 عبارة عن 50% زائد 2%. 50% زائد 2%، يعني تجمعهم بيبقى ال 52%. طب وال 2% عشان ما نصعبش الأمور، يعني معناها 2 في 1. تمام؟ لأن 1% تقدر تجيبه من أي حاجة، من أي مسألة مهما كانت. فبالتالي ال50% يعني نص العدد ده. نص ال23 كام؟ 11 ونص. يبقى خلصت من 50%. طب وال1%، ال23 تحط فاصل 20 أو 23 من 100، يعني أنت بتقسمها على 100 أهو بتجيبه. وبعد كده تضربه في 2، لأن هو قال لك 2%، تضربه إيه الناتج ده في 2، فهيكون معايا كالتالي. لما اضربه في 2 يبقى هنا هتضرب الاتنين في 3 ب6، و2 في 2 ب4، يعني 46 من 100. تجمعهم مع ال11 ونص،
فبالتالي لما اجمعهم هيعطينا كام؟ 11.96%. يعني افهم من كده ان الناتج 23% من 52 هيساوي هنا ال11.96، لان ده طبعا احنا جبنا الناتج بتاع 11.96. عايز تتأكد اتأكد بالآلة الحاسبة بتاعتك، هتلاقي الحلول صحيحة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.